سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيت نطلع عليكم بالفطور اللي كنت وجدته اليوم لل week-end. على بالكم باللي هذا هو ال week-end الاخراني قبل ما يدخلوا وليداتنا يقراو. Alors قلت pourquoi pas نوجدوا فطورنا تاع ال week-end، وكنت تعرفوا المرأة العاملة ما عندناش بزاف الوقت. واش نقول لكم، انا même ال week-end الفطور تاعي يوجد على وقفة، يعني toujours ندير حاجات يطيبوا بالخف وتكون عندي الطابلة تاعي variée. المهم هنايا راح ندير هاد اللحم اللي طيبته في la cocotte. شوفوا جا زبدة بطريقة سهلة وما فيهاش بزاف مكونات. ودرت هاد الشوربة تاع العدس، حبيت اليوم نرجع لهم شوية les soupes. وش نقول لكم، و présentيتها مع une salade وجبت واحد قسويله صغيرة. المهم حكمت هذاك اللحم تاعي بعد ما غسلته بالخل وحكيته بالقارص، حطيته في la cocotte، درت له شوية زيت وشوية ملح وراح نقليه. هنا لازم نقليه مع الاول باش يطلق هذاك البنه تاعو، يطلقها في الزيت وتجينا الماكلة تاعنا. واش نقول لكم، تجينا بنينه عسل. انا نوصيكم toujours اللحم لازم تغسلوه مليح، لازم تغسلوه مليح بالماء سخون وديروا له الخل، يعني حوالي هنايا كاس خل درت، وحكوه بالقارص. هنا بعد ما تحمس لي مليح، شوفوا تحسوه طايب مازال ما طابش، قطعت زوج حبيبات بصل كبار، شوفوا هنايا قطعتها شرائح، وحبه فلفل قطعتها des petits dés. الفلفل هذاك تزيد البنه، تزيد البنه على بنه. ودرت 3 سنينات توم قطعتهم غير هكذا كبار باش نزيد ندبل يعني هاد البصل اللي راكو تشوفوه هنايا. Bien sûr زدت شوية زيت parce que هنايا حسيتو ما طلقش الزيت تاعو، alors زدت له شوية زيت. راكم تعرفوا البقري ماشي ميدم كيما الغنمي. ودرت له شوية ما باش ما يتحرقليش. من بعد كي تقلى لي البصل زدت زوج حبات طوماطيش، زوج سنينات ثوم، زوج ملاعق صغار تاع طماطم مصبره، وزوج ملاعق تاع حمار. كي تحمس لحت له هذاك العود تاع القرفه. هنايا شوفوا الطوماطيش تاعي راني حمستها هنا واحد 3 دقائق تحمس هذايا. المهم هنا جيت نمرق، و bien sûr باش يطيب اللحم انا نغطيه. راني نمرق بالماء سخون، ما رانيش نمرق بالماء بارد، ماهوش يبان لكم parce que برك la cocotte ما كانتش فوق النار. كي يغلى لي مليح هذاك الماء نغلق la cocotte تاعي، ندير لها صفارة ونحطها ساعة. هنا بقري درتو ساعة، ديروه ساعة باش يطيب لكم زبدة. Toujours يكون عندكم اللحم بقري فوتو فيه هو الاولاني. في la deuxième cocotte حكمت زوج حبات بصل كبار مع زوج سنينات ولا 3 سنينات توم، درت لهم شوية زيت ورحت نحمسهم. كي ندير انا la soupe نحب toujours البصل نحمسو وحدو. انا هنا la soupe بلا دجاج، هنا يعني ما كان عندي ni دجاج ni قراقر ni والو، donc هنا درتها بلا دجاج. درت لها شوية ملح وحمست هذاك البصل. كي تحمس لي البصل شوفوا تخلو شوية طياب، نروح ندير الخضرة تاعي عادي. هنا واسيت الكابويه اللي كانت عندي، كان عندي نص برج وربع حبيبات صغار تاع بطاطا وزوج طرشيات كبار حموره، وهذا ما كان. ومن بعد طوماطيش زوج حبات نزيدهم من بعد، و bien sûr الكرافس. انا الكرافس toujours كي يشريهولي مول البيت نغسلو نقطرو ون congeler ه. هنا زوج مغارف كبار تاع وهذاك حمار، وزوج فصات تاع توم، ومغرف تاع قهوة، زوج مغارف تاع قهوة تاع طماطم مصبرة. إلا كان يعني كنت تبعو فيا c'est-à-dire لا يتبعو فيا من الاول، انا ما نديرش بزاف les épices، ما نحبش ندير بزاف les épices، و même مول البيت ما يحبش بزاف les épices. Alors طيابي généralement كامل بالحمار، قرفه، كمون، هادوما هذه هي la base تاعي، واعشاب عطريه. المهم كي درت الملح ودرت هذوك les épices، درت شوية ما باش ما يتحرقليش، حطيته يتحمس. كي تحمس لي ودبات لي شي الخضرة زدت لها زوج طوماطيشات كبار. درت هنايا هدايا مرق الدجاج parce que ما فيه حتى دجاج. وهنايا درت العدس الاحمر تاعي. انا هنا العدس الاحمر راح نحمسو. علاش شفتو خليت له شوية تاع الماء باش ما يلصقليش في la cocotte تاعي. شوفوا. هاوليك ما يلصقش. لو كان ما ديريلوش الماء تاعو شوية يلصق لك. كي تحمس لي واحد 5 دقائق مرقت. شوفوا انا la cocotte تاعي مرقتها حتى الفوق parce que الكابويه فيها الخضرة الله يبارك، وزدت لها نص جعبه فلفل محاشي وليحه راح برك يطلق البنه، وحطيتها تصفر 20 minutes برك. هنا كانت عندي شوية كبده morceau طيحال هكا كنت مخبياتو من العيد الكبير. هنايا واش نقول لكم واش درت؟ رحت قطعتهم غير هكذايا ورحت شوطتهم genre بشوية زيت ونار قويه، genre خطفتهم باش يطلقوا لي هذوك les sucres تاعهم. En même temps la cocotte تاع la soupe تاعي راهي خلاص تحطت وبدات تصفر. هنا شوفوا حكمتهم، voilà c'est tout. واحد 5 minutes قلبت مرة، زدت قلبت مرة، نحيتهم ما طابوش. هنايا شوطتهم غير على برا مازالهم خضوره، نحيتهم على جنب وراح نزيد هنايا سنينات الثوم وشوية طماطم مصبره ونروح bien sûr انا toujours ندير الماء باش ما يتحرقليش الثوم. وهنايا نروح نزيد نحمسهم comme si ندير شطيطحه، شطيطحه صغيره، شوية طماطم مصبره وما درت حتى les épices الا راكم شايفين. نروح نقليهم هادوما. كي يتقلاو لي، انا toujours ندير الماء نخاف تحرق لي هذاك الثوم. كي يتقلاو لي هنايا كيما راكم تشوفوا نروح ندير طوماطيش تاعي. هنا كنت عندي زوج حبيبات صغار قطعتهم مكعبات، انا نحب نقطع مكعبات ما نحبش ن râper باش نحس الطوماطيش. زدت لها مغرفه صغيرة هكا تاع حمار، زدت bien sûr مغرف وشوية تاع ملح باش ما يجينيش صامط، bien sûr شوية تاع الماء باش ما يتحرقليش، اعشاب عطريه وشوية كمون. شتو انا درت الكمون على راس المغرف ورحت حطيتها تتحمس. كي تحمست هنا نجي نمرق عادي، نروح نمرق. المقيله تاعي ماشي كبيرة parce que هنا ما كانش عندي quantité كبيره. غير ما بدا يبقبق لي، انا هنا جيت قطعتهم باش تشوفوا هنا la quantité راهي صغيرة باش هكذايا كل واحد تصيح له هكذا زوج morceaux. المهم للبنه برك. هنا قطعتهم هكذايا ونروح نديرهم في la sauce. شوفوا هنايا البنات شنو نقول لكم، انا المخ تاعي نغليه في العيد، نغليه بشوية ملح شوية فلفل كحل ونحطو يتغلى حتى يدخل الطياب toujours هكذايا باش من بعد كي نجي ندير التقسويله تاعي نصيبو بالخف يوجد. Des fois هكايا مول البيت تحكم له يقول لي دير لي ديري لي، alors نوجد له تقسويله في 10 minutes، طوماطيش طيب بالخف و tomate conserve طيب بالخف. هنا اللحم تاعي شوفوا طاب زبدة ما شاء الله. وانا هنايا تقدري تزيدي ديري في مقلة وديري له شوية زبدة وتزيدي تحمسيه، انا ما حبيتش خليته هكذايا. ومن بعد شوفوا اللحم هذا ناكلوه راهي quantité كبيرة. واش قعد لي غدوه من داك ندير له الروز ونديرو في ال four، والله غير تقولي هذا وين طيبتيه. نحكم الدجاج اللي قعد، اللحم اللي قعد لي نفتتو ونغلي له زوج كيسان روز ونديرو في ال four يجي بنه anormale. المهم هنا جيت نوجد السلطة تاعي. هنا الشلاضه انا مول البيت يحبها variée، حطيت الورق تاعي من تحتها bien sûr بعد ما غسلتهم ونشفتهم يعني عصرتهم في هذيك العصاره، طوماطيش، درت هذاك الخيار بعد ما كنت قطعته. هنايا عندي كلش مقطع مكعبات، ودرت هنايا pâté حار. تقدري ديري في بلاصة pâté حار دجاج الا كان عندك الوقت، تحمسي شوية دجاج طيبيه وديريه من الفوق، تقدري ديري thon، ديري واش حبيتي. كان عندي هنايا fromage râpé قطعته مكعبات. دوك من الفوق راح نزيد له اعشاب عطريه، انا نحب الشلاضه بالاعشاب العطريه، هذاكم واحد البنه بنه anormale. ونروح نزينها bien sûr ب la mayonnaise تاعي. الوصفة راهي موجودة في القناه. واش نقول لكم، بنه وتزيد لها بنه على بنه، والشلاضه تاعي راهي واجدة. فهمتوا؟ للمراة العاملة تقدري توجدي الشلاضه تاعك وهذوما كامل من قبل، ماشي حتى هذاك النهار، باش تلقيهم كي الحسنة تحطيهم تقطعيهم وتوجدي شلاضتك في 5 minutes. هنا جيت نرحي la soupe. La soupe وسات صفرت. 20 minutes، ماشي 15 minutes، 20 minutes. زدت لها شوية la crème fraîche، زدت لها مغرف كبيرة تاع فرماج. هادو ما تقدروش تستغناو عليهم، غير هكذاك تجي بنينه. ورحيتها bien sûr حتى ترجع شغل veloutée. واش نقول لكم، هاد la soupe ادمان، تعودوا ما تقدروش كامل تستغناو عليها. هنايا وجدت لي هذيك الكسويله. هنا مول البيت قال لي كسري لي عليها حبيبه بيض. المهم رحت جبت الحبيبة بيض تاعي وكسرتها عليها. هنايا نخلطها انا غير في المقله، ماشي لازم تروحوا تجيبوا يعني فرشيطه و خلطيها غير في المقله هكذايا. كي ترجعيها فوق النار تصيبيها تحركيها غير شوية شوية شوية، تصيبيها كامل من الفوق بلا ما تكثري عليك الماعن. المراة العاملة كتعرفي، الجمعة انا نديها طياب والخميس في الليل نديه الشغل. المهم هنا زدت لها هذاك البيض، شوفوا جات بنه. وشوفوا لي مع الاخر الفطور تاعي واجد. والله يا البنات غير وجدته في صبيحة بالخف، ما دخلتش الكوزينة بكري، دخلت لها جوايه 11. هنايا جوايه 11 دخلت وكنا فطرنا مع الجماعة، الحمد لله والشكر يا رب. انا كلش في وقفه يوجد، يعني ما ناخذش بزاف الوقت. راكم تعرفوا المراة كي travaille au moins يكون عندك شوية وقت ليك، يكون عندك شوية وقت لوليداتك، توجديهم، توجدي لهم ادواتهم، توجدي لهم يعني ال programme تاعهم، دوشي لهم. المهم هاي لي كيفاه جا الطبق تاعي. شوفوا هذاك الكبده وهذيك الطيحال، شفتوا كان عندي شوية un peu de tout، والقلب جا زبدة، طاب زبدة وما خداليش بزاف الوقت. شوفوا هذيك الشلاضه تبهي، même يكون عندك غدوه من عند غدوه اضياف تقدري تحطي لهم هكذايا، ولا غير تحمري وتشك vraiment يتحمر وتشك. شوفوا هذاك اللحم طاب زبدة، ولادي ياكلوا يقولوا لي زيدي لي ماما، زيدي لي ماما، زيدي لي ماما. المهم فدية شهيتكم في الجنة. هذا هو فطوري لنهار اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفات تاع اليوم. اذا كنتم ما تعرفونيش، انا انياس cuisine. فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، les recettes تاوعي كامل ساهلين ومهلين، ودعموا باشتراك و like وسلام.